الراحل الحسن الثاني كان تيكمي بزاف في الحوارات الصحفيه، في اللقاءات، منين تيكون معروض ضروري ما يجبد عليها واحد الكويرو ويشعله ويكمي مع راساته ويترخى يترخى في الهضره ويديه ويجي معك في الحديث. واحد المره في نهار رمضان، نهار العاشر ديال رمضان 1961، هذا النهار هو اللي مات فيه باه محمد الخامس الله يواليه برحمه الله. الراحل الحسن الثاني بفعل التاثر جبد كارو نهار رمضان. الناس كل شيء صايم رمضان، الحسن الثاني شعل ذاك الكارو وبدا تيكميه. والعجب كان حداه محمد بوستا سياسي كبير، شاف ذاك المنظر في رمضان وتعجب. واش الملك الحسن الثاني ما كيصومش ولا يكمل كارو ما كيفطرش؟ محمد بوستا بقى مبهوت وساكت، ما قدر يخرج حتى كلمه، وكيدور في راسو ياك ما سيدي الشريف العلوي نسى باللي حنا في رمضان، واك الحق هادشي اللي كنشوف راه ماشي هو هذاك، واش انا كنحلم ولا فايق؟ الحسن الثاني هو تيكمي تلفت لبوستا.